هاي تاريتها تبوقني بعد ما امنتك على المحل. هسه هذا شلون راح اقول له العلاوي انا بقيت من عنده 5 ملايين؟ مو 5، 4. 4. هسه هذا شلون راح اقول له العلاوي انا بقيت منه 4 ملايين؟ لك عبد الله، هاي الدخل طلع بيه نقص 5 ملايين. لا، 4. ها؟ 4. 5، 4. 4 ملايين. الدخل طلع بنقص 4 ملايين. خاف بالحواله. هاي تاريتها تبوقني بعد ما امنتك على المحل. والله والله. والله شنو؟ مو انا بقتك. بعد منو؟ خاف بالحواله. تبوقني؟ تعال هيك، والله خاف بالحواله. علاوي، تاكد من الحواله. طولت طولت يا حواله، شو محول لي؟ عبد الله، هاي تاريتها علاوي. تبوق مني 5 ملايين. علاوي، 4 4. 5 هن 5، انا اعرفن. انا هسه تو قلت لي 4. لا، المهم بالحواله تلقاهن، هذا بالحواله خاف ماخذهن. هذا الحكي بعد ما يفيد وياي، ما يمشي وياي. بعد شلون؟ لو جايني وقايل لي اريد ابوقك اقبل. علاوي، وينك؟ واحد يقول لك خل ابوقك تقبل ابوقك، انا اقول لك اعطيني ربع ما تعطيني، بارحة قلت اني الجعر تلفه فلافل ما اعطيتني. اي بس مو لدرجة انه تبوقني، ما غزر بيك الشكر. علاوي، حقي هذا، ما ماخذ غير حقي اني. اي بس هم لازم تقول لي يا عبد الله. علاوي، قلت لك اكثر من مرة، انت ما قبلت، شو اسوي لك يعني؟ ما تقول لي هسه المفروض اقل شيء تقول لي تعال انا اعطيك، انا ما اريد ابوق نفسي. زين، اعطيك نصهن، اعطيك نصهن. شنو اللي يضمني راح تعطيني نصين؟ اعطيك نصهن، هاي مليونين. وشلون ننهزم بعدين؟ انت تنهزم منك؟ من نفسي. تنهزم. دهاك هذا الالف هسه. اولا هذا مو 1000، هاي 500. هاي 500، بعد تطلب لي بعد 750. ماشي حبيبي، اشوفك بالافراح. ممنون منك. حبيبي، الله حبيبي. يخليك. ممنون، الله ياك حبيبي.